نمان، نمان، يا نمان، تعال يا حبيبي، تعال بسرعة لعندي مشان فرجيك شو جابت لك الماما. شو كاجري؟ شو هذا؟ شو رحتي اشتريتي كل المحل مشان ابنك نامان؟ خلينا نشوف. ليك شو جبت لك؟ جبت لك سيارة حمراء مشان تلعب فيها، عجبتك؟ بدك تلعب فيها؟ أوه، نامان بده يلعب بالسيارة؟ شو حبيبي؟ عجبتك تاخدها؟ وجبت لك هي بطة ملونة وبتتحرك. حلوة كتير هالبطة مو هيك؟ شو؟ وهي دبدوب، جبت لك هالدبدوب الكبير، عجبك يا حبيبي؟ رح يصير هالدبدوب الكبير رفيق نامان الجديد. ما عجبك حبيبي؟ هذا الدبدوب حلو كتير مو هيك؟ بدك تصير تلعب معه؟ بدك تلعب انت وياه؟ قل له مرحبا مرحبا. يلا قوم خلينا نروح على الغرفة ونلعب بالألعاب، ماشي؟